نصبة جديدة عن طريق الواتساب فلازم تنتبهوا منها، وهواوي ما حتتنازل عن سوق الجوالات. سامسونج جديدها قرب وسط حزن على اختفاء النوت، وكيف يمديكم تكسبوا ملايين الدولارات من أجهزتكم القديمة. وآخر شيء بتكلم على اليوم أبل وفحصها لصوركم الخاصة على جوالاتكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف وحلقة جديدة من أخبار أول بأول وآخر المعلومات. وإذا أول مرة تشوفوا الحلقة خليكم مشتركين، وإذا مو أول مرة تشوفوا الحلقة فاعرفوا أنه ما شاء الله يعطيكم العافية. خلينا نبدأ أول شيء بهواوي اللي ما حتتنازل عن تواجدها الرسمي في مجال الجوالات رغم قلة المبيعات وانكماش أسواق أجهزتها، وكل شيء تقني جالسة تسويه وتطوره. هواوي مستمرة بإطلاق أجهزة جديدة زي ما شفنا في البي 50 الجديد وسلسلته. أرى شخصيا أن هواوي قادرة على إبقاء مكانة لها في الأسواق العالمية باللي جالسة تسويه. اجتهاد قوي في الاستمرار بالتواجد، وأكيد ما ودهم يخسروا مكانة وصلوا لها بعد جهد وتعب لسنوات. يعني لو شفنا هواوي عام 2015 ما كانت شيء عملاق للمستخدمين، أما في عام 2019 وقبل النكبة بالفعل كانوا شيء ضخم. ومن المنطقي أنه تكون خطتهم حاليا بالإبقاء على الأسواق وتحت الأنظار يكونوا، وإطلاق تقنيات وأجهزة جديدة إلين ما تكون عودتهم ممكنة بإذن الله. وإذا بالفعل جت عودتهم ما حيعيدوا وتيرة بناء السمعة من جديد. هواوي باقية بإذن واحد أحد عشان تستمر في المنافسة اللي أشوفها أمر صحي جدا. مزيد الحجي في فيديو جهاز توف يسأل ممكن تنصحني أي لابتوب أفضل للألعاب؟ السؤال هذا دائما يجي، وبالتأكيد نوع الألعاب اللي أنت مهتم فيه والميزانية اللي موضوعة هي اللي بتحط لك حدود، يعني أكيد يعني للكل. فجهاز توف كان بالفعل خيار كويس للفئة المتوسطة، وعلى حسب الألعاب حتلاقي شيء أفضل. الميزانية والألعاب لو أشملتها لي في السؤال كان يمكن أقدر أجيب لك إجابة أدق. جواد وفي نفس الفيديو يسأل طيب هل الجهاز يدعم اتصال يد سوني 4 ويد سوني 5 بدون توصيل أسلاك؟ نعم، أيادي البلاي ستيشن وأيادي الإكس بوكس عن طريق مثلا تطبيقات زي ستيم بكل بساطة تقدروا تربطوها في البي سي. سامسونج مؤتمرهم على الأبواب، وأكيد عشاق النوت زعلانين وعايشين بعضهم حزن البقاء في عام 2020 مع آخر نوت رسميا تم إطلاقه، وأنا نوعا ما عندي شوية حزن. ولازم أكون عادل وأذكر كل محبين النوت إنه إلى الحين النوت 20 الترا هو واحد من أقوى أجهزة أندرويد، هو أفضل جهاز نوت على الإطلاق، وأكيد ما حد يقدر يجاريه كجوال مع قلم بكل الإمكانيات المطروحة فيه. وعودة النوت السنة القادمة بإذن الله بتكون عودة قوية. ليش؟ لأنها تجمع تطورات تقنية مجمعة من سنتين، وهالشيء ممتاز. يمكن وقتها يخلي فلوسنا المدفوعة على النوت القادم في محلها. والحين برضو لابد أن نخوض تجربة جوالات مطوية مع سامسونج ونشوف بالفعل هل إحنا مستعدين أن نتبنى الفولد بدل النوت ولا لا. عن نفسي أنا بخوض هذه التجربة، بعطيكم تفاصيلها أول بأول. والمفروض أيضا أنه هذه اليومين تشوفوا أجهزة سامسونج الجديدة الفولد والفليب وغيرها على المحتوى القناة عندي، وبإذن الله متشوق أني أجربهم تجارب تفصيلية قوية. ومنكم ودي أعرف وش الأسئلة والاستفسارات اللي ببالكم عن هذه الأجهزة اللي المفروض أنها بتستمر لسنوات وسنوات. النصابين والمحتالين ما لهم حل في العالم الرقمي إلا أننا نعرف طرق احتيالهم، وأيضا نعيش بشك وعدم ثقة دائمين في العالم الرقمي. آخر النصبات اللي يقع ضحاياها من مستخدمين الواتساب إنه يجيكم واحد يكلمكم على طول على الواتس ويهددكم على طول، يقول لك على سبيل المثال إذا ما دفعت لي $10 $100 $200 حخلي الواتساب حقك يقفل يتسكر. طبعا أنت بالنسبة لك وش ذا اللي قاعد يسولف معي يقول الواتساب يسكر؟ مو منطقي. الطريقة أنه حيروح يضيفك في مجموعة، والمجموعة هذه فيها مئات الناس إذا مو آلاف، ومتفق مع هذه المجموعة انه يتم التبليغ على الرقم الجديد اللي يتم اضافته واللي هو انت. مع وصول آلاف البلاغات عنك بيتوقف حساب الواتساب الخاص فيك لمدة تصل إلى 60 يوم إلى ما تقدر ترجع الواتس. الأمر هذا حاليا ممكن، والمشكلة أكيد موجودة بس لها حل. ادخلوا على الإعدادات وبكل بساطة حتلاقوا عندكم الحساب، تروحوا بعدها للخصوصية، المجموعات، جهات الاتصال، وتختاروا جهات الاتصال. وتقدروا أيضا تستثنوا أحد جهات الاتصال اللي موجودة عندكم، يعني أحد من الشباب إذا أنتم متوقعين أنه هو يمكن يسوي فيكم نفس المقلب ذا أو يسوي فيكم طريقة الاحتيال دي. لازم تدخلوا على الإعدادات وتحطوا هذه الخاصية، منها تفتكوا وترتاحوا من مسألة أنه كل شيء واحد ضيفكم على مجموعة، وأيضا
إن شاء الله ما تكونوا عرضة لهذا الأمر. وبالتأكيد لو جاكم مربع زي هالمربع بينكم وبين أحد الأشخاص في محادثة، اعرفوا أنه ما أنتم مجبرين أنكم توافقوا على الانضمام للمجموعة، فلا، خلوا الخيار لكم، ومو كل مجموعة تدخلوا فيها، والله يحميني ويحميكم. محمود في فيديو اللابتوب يسأل عن السعر بالدولار، والسعر كان في الدقيقة 8. وجاء تعليق من شخص ما أعرف اسمه بصراحة، ما عرفت أقراه، قال: السلام عليكم أخوي فيصل، من فضلك قارن النظام الويندوز مع لينكس من أفضل حسب المبرمجين، إنه لينكس كويس للمبرمجين. فعليا مقارنة معك حق فيها، ولكن غير عادلة للجمهور. فلو شفنا الجمهور اللي هو 3 وشوي مليون مشتركين في القناة، فيديو عن لينكس حيكون له أمر مرة نوعي. ففي ما شاء الله قنوات محترفة بشكل أفضل في البرمجة وفي أجهزة اللينكس، ومنها حيكون الجمهور الخاص فيها هو جمهور القناة، ومو زي هنا لينكس حيكون الجمهور مرة قليل من الجمهور الأساسي. فعشان كذا هذا الأمر أولى فيه غيري. كلنا عندنا أجهزة قديمة، وكلنا ودنا يبيع هذه الأجهزة ويكسب من وراها ملايين. ولما أقول لكم إنه نسخة من لعبة سوبر ماريو بروز تم بيعها في مزاد بقيمة 2 مليون دولار، أكيد كلنا ودنا يشوف أي شيء قديم تقني أو يتبع للألعاب ويبيعه ويكسب منه ملايين الدولارات. بس كيف يكون هذا الأمر واقعي وممكن؟ شخصيا تجيني كثير أسئلة عن أجهزة قديمة وعن قيمتها، وإذا أنا مهتم إني أشتريها أو لا، بالذات لما أستعرض لكم أجهزة من الذاكرة أو من مقري هنا في تك بيلز. وإجاباتي للأسف ما تعجب أكثر الناس. طيب، خليني أرجع للنقطة من البداية وأقول كيف أقدر أعرف قيمة جهازي القديم، وأبغى أبدأها بأسلوب مختلف. فتخيلوا معاي أنه عندكم نسخة اللعبة نفسها واللي قيمتها 2 مليون دولار. لو كانت هذه اللعبة أو مثلا الجهاز نزل منه كم كثير في الأسواق، ساعتها تنزل قيمتها تقريبا للنص، لأنه الأجهزة والألعاب النادرة قيمتها أعلى، واللي متوفرة بشكل وفير أكيد قيمتها أقل. فالحين صارت تقريبا 4 مليون دولار قيمتها. وخلنا نكمل وأقول إنه هاللعبة أو الجهاز فرضا مغلف وما انفتح ولا استخدم، ما حد استخدم هذه اللعبة، هنا نعرف إنه قيمتها محافظ عليها. بس لو تم استخدامها ولو 4 ثانية بتطيح القيمة جذريا إلى، تخيلوا، 300 دولار. نعم، شايفين الصدمة كيف؟ الحين موقع اي باي أول دلالة لتسعير أجهزتكم وألعابكم القديمة، بتلاقوا كم الأجهزة المطروحة فيها وكميتها. الأشياء النادرة والغير مستخدمة قيمتها في السماء، ولكن أول ما تفتحوا الجهاز طاحت القيمة على طول. منطقي الكلام؟ بس انتوا قولوا لي في التعليقات وش رأيكم في هذا المنطق. إيزو في فيديو الأخبار يعلق ويقول: طلب بسيط يا فيصل، أتمنى أنك تزيد عدد الحلقات في الأسبوع، موفقين دائما. بصراحة أتمنى هذا الموضوع. أولا كم المحتوى قاعد أحاول أخليه أكثر وأكثر وأكثر، بس الأخبار 2 مرات في الأسبوع أشوفها مرضية، ولا نزلها المرة يا ميزو عاد ما أدري، قول لي في التعليقات. شركة آبل وضحت كيف يمكن تصدر ميزة قادمة تراقب الصور اللي موجودة في ألبوم الصور حقت الآيفون وفي الآي كلاود عامة، لتقصي أي صور فيها دلالات عنف ضد الأطفال سواء جنسي أو غير جنسي، وكيف أن خصوصية المستخدمين موضوعة بعين الاعتبار. والخوارزميات اللي مدربة على أكثر من حوالي 200 ألف صورة من هذا النوع عارفة بالضبط ايش قاعدة تسوي. فالخوارزميات بتحط زي التاج علامة على أي نوع من أنواع الصور أو على أي صورة بالتحديد فيها دلالات عنف على الأطفال، ويتم إبلاغ الجهات المعنية في الولايات المتحدة الأمريكية أو في الدولة اللي فيها الشخص حسب المعلومات اللي قاعد يتصرف فيها. والحين آبل وحسب تقرير تم نشره مهتمين في تغيير معايير التشفير في أجهزتهم اللي دائما نعرف أنهم شفروا في أمان، وهالأمر ترى لسه ما تم تطبيقه، لا قاعد يدرس وقاعد نعرف عنه أكثر في الأيام. إنه يكون التشفير بدل end to end، إنه مشفر من طرف لطرف، يستند التشفير إلى خاصية تسمى مساندة في الرقابة والحجب. فالرقابة والحجب surveillance and censorship تكون موجودة في الأجهزة. الموضوع كل ما قرأت فيه انصدمت أكثر، وبالتأكيد يهمني إنه ما يكون بيننا أحد يقوم بأي أعمال عنف ضد أي كائن على هذا الكوكب. وبصراحة الخاصية دي مرة ممتازة، بس أسلوب رقابة من شركة تقنية هذا شيء ما قد شفته قبل كذا، بالذات أنه الأمر متوقع يكون عالمي وليس فقط في أمريكا. وبالتأكيد بيكون في محتوى مخصص عن هذا الأمر أول ما أكمل كامل بحثي فيه.
وهنا أوضح أن وقت إصدار هذه الميزة ومتى بيتم الإعلان عنها بشكل كامل ورسمي وتطبق لسه ما تم الإعلان عنه أو التصريح عنه، بس شيء موجود وواقعي وفي مقالات وفي أيضا أخذ وعطى مع أبل وانترفيوز ومقابلات معهم على هذه الميزة. فنشوف موضوع قلت لكم العنف أنا ضده 100%، وكويس إنه يصير في رقابة على العنف لأنه بالفعل نحمي إن شاء الله أبنائنا وبناتنا، ولكن فكرة إنه يكون في رقابة وحجب من شركة تقنية على المحتوى والأشياء اللي موجودة في جوالنا ما أدري، لقيتها كانت الأولى ما كانت الثانية واستمر التشفير زي ما هو. تفاصيل أكثر في الحلقات القادمة بإذن واحد أحد. نهاية الحلقة وكل حلقة سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. خليكم مشتركين، فعلوا التنبيهات، وأشوفكم إن شاء الله دائما على كل خير.